اللهم كل أهلنا في فلسطين، اللهم كل أهلنا في فلسطين وليا ونصيرا ومعزا ومجيرا. اللهم اكشف عنهم الضر، اللهم اكشف عنهم الضر، وارفع عنهم البلاء، وارفع عنهم البلاء، واحفظ لهم الأعراض والدماء، واحفظ لهم الأعراض والدماء، واحفظ لهم الأعراض والدماء. اللهم عليك بعدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز، اللهم عليك بمن بغى عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم اشف مرضاهم واجبر كسيرهم وتقبل موتاهم، وتقبل موتاهم يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.